معكم الدكتور محمد وهبه مستشفى الدكتور سليمان الحبيب في دبي. سنتكلم اليوم عن عملية ترميم الفتق الاربي بواسطة المنظار Laparoscopic Repair of Inguinal hernia. الفتق الاربي هو عبارة عن بروز أو تورم في أسفل جدار البطن قرب العانة، قد يمتد أحيانا إلى الخصية عند الرجل. ترميم الفتق الاربي بواسطة المنظار تتم أولا بإرجاع مكونات الفتق إلى داخل البطن ووضع شبكية مش بطريقة أونلاين، أي عدم استخدام درزات أو كليبس. أفضلية العلاج بواسطة المنظار هي درجة أقل من الألم، عودة سريعة إلى العمل وإلى الحياة الطبيعية وممارسة الرياضة، وثالثاً better cosmesis بسبب حدوث أقل نسبة من الندوب أو سكارز. وشكراً.